moins A. Donc, à tous les 9 phi de seuil de x égale A exponentielle I kx moins A exponentielle moins I kx. نعملو ب A دابا A عامل لإكسبونونسيال I kx ناقص إكسبونونسيال موان إي كx. مزيان ديال الإخوان. دابا نحسبو هادي إيكالا كومبيان. شنو كنعرفو دايما داكشي اللي قرينا في الجبر، عندنا إكسبونونسيال إي أ فهو يساوي إكسبونونسيال كومبلكس يساوي كوس ديال أ بلس إي سينوس ديال أ. هادشي اللي قرينا. كنعرفو أيضا شنو كنعرفو كذلك فالكوس فهي اون فونكسيون بير. دونك عندنا كوس ديال موان أ فهي تساوي كوس ديال أ. مزيان فهي تساوي كوس ديال أ. وعندنا سينوس فهي اون فونكسيون ديال فونكسيون امبير ايكال موان سينوس ديال أ. هادو عقلو عليهم تري امبورطون في الميكانيك كوانتيك كتخدمو بيهم بزاف. فوالا نواصلو. عندنا في دو إكس إيكال أ عامل. هادي نديروها على الشكل على هاد الشكل. دونك هنا كتكون عندنا كوس داكشي اللي كيكون مع إي كوس ديال كا إكس بلس إي سينوس ديال كا إكس موان عامل الكوس ديال موان إي كا موان كا إكس. مزيان بلس إي سينوس موان كا إكس. مزيان سدو قوس. عندنا في دو إي إكس إيكال أ عامل كوس كا إكس. مزيان بلس إي سينوس كا إكس ناقص. مزيان اشنو قلنا كوس في اون فونكسيون بير. دونك موان كا إكس فهو نيت غيعطينا كوس ديال كا إكس دابخي هاد التيوريم. دونك غتعطينا موان كوس كا إكس. مزيان عندنا السينوس ديال موان كا إكس اشنو يعطينا موان سينوس كا إكس. دونك افيك موان افيك موان تعطينا بلس سينوس كا إكس. مزيان دابا نسامبليفيو هادي راه كتمشي مع هادي وهادي وهادي كتعطينا. نسينا هنا واحد إي ها هي هاد إي نسينا هنايا. دونك عندك في دو إكس إيكال جوج إي أ سينوس كا إكس. Alors la formule finale ديال في دو إكس ديال لا فونكسيون شنو هي؟ عندنا في ان دو إكس إيكال كومبيان إيكال صفر. دونك لا يطير هو في دو إكس إيكال جوج إي أ سينوس كا إكس. عندنا في تروا عندنا في تروا إيكال دي إكسبونونسيال موان كا إكس. مزيان دابا نمشيو الكيستيون الموالي. نمشيو للكيستيون الموالي فين أحسن غادي نحتاجوها. نمشيو للكيستيون الموالي. كيستيون التاني شنو هو 3 شنو فيه؟ قالك écrit l'équation de continuité de la fonction d'onde dont la dérivée première et sa dérivée première au point x égale à a. X égale à a. La continuité à x
égale à A. La continuité x égale à A. Bien. شنو عندنا x égale à A. عندنا la fonction phi 2 avec phi 3. هذه وهذه مزيان. Voilà. D'après la condition de la continuité شنو عندنا phi 2 ديال A égale phi 3 ديال A. مزيان. avec phi prime ديال A égale phi 3 ديال A prime ديال A. alors هادشي شنو كيعطينا في ديال A شنو عندنا اخر حاجه توصلنا ليها هاهي نعتمدو على هاد الريزلطا. هنا في دو ديال نعوضو هنايا A دونك غتولي عندنا هنايا A نعوضو بها دونك غتولي عندنا في دو اللي هي جوج اي A سينوس كا A تساوي دي اكسبونونسيال موان كا A. فوالا الديريفي ديال هادي نديرو دابا الديريفي ديال هادي ونديرو الديريفي ديال هادي. هاد الديريفي ديال هادي شنو كتعطينا جوج سينوس. الديريفي ديال السينوس شنو كيعطينا السينوس كتعطينا كوس هي جوج اي كا A كوس ديال كا A تساوي هنايا موان كا دي اكسبونونسيال موان كا A. مزيان. الوغ نسميو هادي واحد نسميو هادي جوج. الوغ الا درنا واحد مقسوم على جوج شنو غتعطينا نديرو هاني عندنا جوج اي A سينوس كا A على جوج اي كا A كوس ديال كا A تساوي دي اكسبونونسيال موان كا A على موان كا دي اكسبونونسيال موان كا A. مزيان. نختزل دابا جوج كيمشي مع جوج اي كتمشي مع اي A كيمشي مع A. مزيان. هادشي شنو كيعطينا بلي كتعطينا واحد على كا طونجونت سينوس كا A على كوس كا A كتعطينا طونجونت ديال كا A إيكال هذا نختزل عاوتاني كيعطينا موان واحد على كيو. الوغ عندنا طونجونت ديال كا A يساوي ناقص كا سور كيو. مزيان. شنو قال لينا في السؤال؟ نقراو السؤال مزيان. عندنا 3 دابا عندنا 3 B. شنو عندنا قال لك déduis l'existence d'une condition de la quantification de l'énergie. La condition de la quantification de l'énergie هو كالتالي أن طونجونت ديال كا A وآخر حاجة توصلنا بها موان كا سو كيو. هذا هو الكونديسيون ديال لا كونتيفيكاسيون ديال لينيرجي. مزيان. دابا غادي نمشيو لدغنيير كيستيون. عندنا 3 سي قال لك remplacer site O de la condition remplacer cette condition par une relation entre sinus نجبدو sinus دلالة K sur K0 avec عندك K0 ها هي كالتالي أي تساوي K0 تساوي جذر ديال K أو كاري بلس K أو كاري. مزيان. قال لك عطانا هاد لي دوني نعتمدو على داكشي اللي عطانا. عندنا هذاك لا دوني اللي عطانا هو كالتالي عندنا واحد
واحد بلس الكوتونجنت او كاري ديال اكس تساوي واحد على سينوس او كاري ديال اكس. مزيان. دابا نخدمو دابا عفوا. الو شنو هو الكوتونجنت؟ عندنا طونجنت ديال كا نعوضو اكس دابا غادي نعوضو اكس ب كا افيك عندنا طونجنت ديال كا ايكال موان كا سو كيو. اشنو هو كوتونجنت؟ الكوتونجنت كو طونجنت ديال اكس تساوي طونجنت اكس موان زان. مزيان هادشي. الو عندنا كوتونجنت هادشي كيعطينا بلي عندنا كوتونجنت ديال كا سور ا كا ايكال الانفيرس ديال هادي الانفيرسيو هادي دونك غتعطينا موان كا سور كيو. هي كوتونجنت. مزيان. دابا نعوضو هنايا نعوضو اكس بكا ونعوضو كوتونجنت بالقيمة ديالها دونك غتعطينا واحد بلس لا كوتونجنت او كاري ديال اكس دونك كوتونجنت او كاري ديال كا دونك غتعطينا هادي على بويسونس دو بلس كا سور موان كا سور كا على بويسونس دو ايكال. نعم سمحوا لي الاخوان دابا رجعنا. مزيان. قال واحد على سينوس او كاري ديال كا. مزيان. الو ماشي شنو كيعطينا بلا عندنا واحد على سينوس او كاري ديال كا تساوي نشرو نديرو هنا توحيد ديال المقام تعطينا واحد هادي اش تعطينا كا او كاري سو كا او كاري كيو او كاري سو كا او كاري. مزيان. دونك بلس واحد اي بلس كا او كاري سو كا او كاري دونك تعطينا كا او كاري بلس كا او كاري سو كا او كاري. مزيان. كيو او كاري بلس كا او كاري سو كيو او كاري. مزيان. هادشي شنو هو؟ عطينا واحد دوني واحد اون دوني ها هو كالتالي قالك بلي كيو او صريف كا زيرو ايكال جذر ديال اش ديال كا او كاري بلس كيو او كاري دونك هادشي كيعطينا بلي انا كا زيرو او كاري تساوي كا او كاري كيو او كاري بلس كا او كاري. كتخلقوا لي هاد كيو مع كا. الو هادشي شنو كيعطينا لنا واحد على سينوس او كاري ديال كا تساوي كا او كاري كا زيرو او كاري سو كا او كاري. الو اونفان اشنو كنستنتجو؟ نديرو هادو المقلوب نديرو هادو المقلوب ديالها. شنو غتعطينا هادي غتعطينا شنو هذا تعطينا عندنا سينوس او كاري ديال كا سينوس او كاري ديال كا ايكال كا او كاري سو كا زيرو او كاري. مزيان. دابا غادي نديرو هنايا لا فالور ابسولي ديال هادي تساوي نديرو الجذر ديال هادي شنو تعطينا نديرو الجذر لا فالور ابسولي شنو فالور ابسولي تساوي الجذر ديال هادي. اونفان على فان شنو غتعطينا الاخر غادي نستنتجو هاد الريزولطا. عندنا السينوس عندنا لا فالور ابسولي السينوس فهي دالة فردية تقدر تكون بوزيتيف تقدر نيجاتيف دونك لا فالور ابسولي ديالها الجذر ديالها تعطينا لا فالور ابسولي ديالها دونك غتعطينا سينوس ابسولي ديال كا ايكال كا سو كا زيرو. مزيان. ها هي مونطريناها التمرين قالك لا فالور ابسولي ديال كا اي
ك سور ك زيرو. هاهي عندنا لا فالور ابسولي ديال السينوس، ونطرينا بلي لا فالور ابسولي ديال لا فالور ابسولي ديال السينوس ك ا ايكال ك سور ك زيرو. مزيان، سالينا هاد البروبليم. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله مع بريباراسيون ديالكم لي زيكزام ولا ديال لي كور ديالكم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات اخرين ان شاء الله مع تمارين اخرين.